واحد السلام عليكم، انا جيت نبداو ال live ديالنا بحال ديما. OK، انا كتبكم ال sujet ديال اليوم، ال sujet واعر. نتسناو شوية يدخلوا الناس عاد نبداو. مرحبا ايمان، مرحبا وئام، مرحبا الناس اللي كيدخلوا. بغيت نسقسيكم واش كيتسمع الصوت مزيان. خصني ديما نبقى نعاود هاد الجملة في كل live، حيت ما فيا اللي يتزرف نبقى نهضر في الاخر يكون الصوت كاع ما كيتسمع مزيان. المهم الا كان كيتسمع الصوت مزيان كتب غير رقم 1، ساهل. دخل clavier كتب 1، ساهل. دابا جاوبونا واش كتسمع الصوت مزيان. هاد الناس هادو اللي كيتفرجوا واش كتسمعوني مزيان مع موسيقى وداكشي؟ المهم الا كنتو كتسمعوا مزيان كتب غير رقم 1. OK، حتى واحد ما بغا يكتب لنا دابا message. Oui كتسمع. OK شكرا ايمان صابر، شكرا. نبداو ال sujet ديال اليوم. Why do you care what other thinks؟ علاش كتسوق هضرة الناس؟ علاش كتسوق هضرة بنادم؟ فين المشكل؟ شنو السبب؟ هادشي كامل غنهضروا فيه اليوم، وغنعرفوا كيفاش نوقفوا باش ما يبقاش هادشي، حيت شحال من واحد عنده هاد المشكل. المهم كاملين كان عندنا هاد المشكل هذا. انا بعدا براسي كان عندي هاد المشكل، حاولت نتغلب عليه نفوتو. اليوم غنهضروا نقول لكم شنو كاين، كيفاش كيطرا هادشي وفين كاين المشكل. OK نبداو. اول حاجة شنو هي هاد المشكل هذا؟ كيبدا مع الواحد في الصغر ديالو. OK بحالاش مثلا فاش كتكون باقي صغير، كيجي دري صغير ولا بنت صغيرة كطيح في الارض. فاش كتكون مازال يلاه كتعلم تمشى، فاش كيطيح الواحد في الارض كيبقى يتعلم يلاه كيكون باقي كيتمشى. فاش كيجي هو يبدا يبكي داك الدري الصغير، وكتجي الوالدة ديالو، كتجي ماما ولا بابا، كيجيو يهزوه يبقاو يفشوا فيه بزاف. تماك الواحد فاش كيدخل معاه هادشي ديما كيكون خصو ديك ال attention ديالو، ديما خصو ديك بنادم الانتباه، ديما خصو الانتباه. داكشي علاش انا الصراحة فاش كنكون غادي في الزنقة وكنشوف شي واحد مثلا شي bébé صغير يلاه كيتمشى وطاح وكيبدا يبكي وا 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 وا، يبدا يغوت، وكيجيو والديه يهزوه، تماك فين كيطلع القالب، تما فين كيدخل معاك القالب، تما فين اول قالب كيدخل معاك هو هذا. وهذا الشيء هو اللي كيبقى ياثر عليك من بعد بزاف باش كتوصل لهاد الحالة اللي انت دابا واصل ليها، اللي هي كتبقى تسوق هضره الناس. المهم هما كاينين بزاف ديال الاسباب، ولكن انا بديت من الاول. الصراحة انا بالنسبة ليا يكون الدري صغير يطيح ما خصش ال parents يجيو يهزوه، فهمتي، ماما ولا بابا، خصو يبقى يغوت تماك ويبقى يبكي بحال هكاك ويهز راسو براسو، وغيعاود اليوم، غيعاود غدا، بعد غدا، السيمانة الاولى، الشهر الاول، العام الاول، حتى غيولي يهز راسو براسو. تما اللي كيصنع الفرق، تما فين كيتصنع الفرق، تما فين كيبقاو يتفرقوا الناس. حيت دابا كامل حنا في الاول كنكونوا بحال بعضنا، كامل كنتخلقوا المهم نفس الطريقة هادي كنكبروا، ولكن هاد الحوايج الصغار هادو هما اللي كيخلقوا فرق. OK قلنا المشكل كيطلع من الصغر، يعني هادشي. المهم مرحبا بعدا الناس اللي كيدخلوا كيطلعوا لي هنا، اللي كيدخلوا كيخرج، هاني ماشي مشكل. ندوزو واحد الحاجة اخرى الثانية. المهم واحد الحاجة هادي مهمة بزاف، شنو اسمها؟ سميتها spotlight effect. Spotlight effect. شنو هي spotlight effect؟ هي كيحسب لك. دابا فاش كيكونوا مجموعين واحد groupe ديال الناس، مثلا بلاصة ديال الطوبيس اولا في القسم اولا في شي بلاصة بحال هكا، كيكون حتى واحد ما كيعرف الاخر، وكيحسب لك باللي انت ديك الناس كاملين زعما دايرين انتباه ديالهم معاك. دابا انت هادشي اللي كيقول لك عقلك، كيحسب لك بلي ديك الناس كاملين كيتسوقوا لك، وهما براسهم هما براسهم كيفكروا نفس الحاجة. حتى هما كيقولوا عندك يكون هاد الناس كاملين كيشوفوا فيا، خصني نوقف نقاد، خصني ندير هادي، خصني ندير هادي، ما نديرش هادي، ما نديرش هادي. والمشكلة هما كاملين كيفكروا بحال هكذا، وهما كاملين هما ديك الناس اللي في ديك البلاصة. يعني باش تعرف داكشي كاع ما كاين، داكشي في الدماغ ديالك كيبقى يلعب عليك مزيان، كيبقى يلعب عليك الدماغ ديالك، كيبقى ينقز عليك مزيان. يعني هو كلشي كيفكر في هاد الفكرة هادي، وداك كلشي هما داك الناس اللي كاينين في ديك البلاصة. خصك تفهم هادشي. بلاش نشوفو بعدا شحال وقفنا، شحال live. سنبقى ديما كنشوف الساعة ديال ال live باش كاع ما نفوت 30 دقيقة، حيت دابا راه 6 دقائق. دابا واحد شوية غنهضر، غير واحد شوية غنقول شي جوج ديال الجملات، غنشوف هكذا نلقى 21 دقيقة. الوقت كيدوز طاير. دابا غندوزو كيفاش نحاولو نوقفو هادشي. كيفاش دابا نتا ولا انتي كتفرج، كيفاش ما تبقاش تسوق الهضرة د بنادم. كيفاش دابا، حيت المشكل كيفاش كيكون هي مع راسك، هي انت وراسك كتكون بحال كدابزو. دابا انت كتقول راسك انا خصني نوقف، ما نبقاش نتسوق لهضره الناس، وراسك كيقول لك والله لا وقفتي. راسك الله يتخرج عليك، كيبقى يقول لك والله لا وقفتي تسوق، عاد تسوق ديك الهضرة بنادم بزز منك، انت كتبقى تقول لا انا خصني نوقف هادشي. المهم هاد الحرب هادي خصك تغلبها، وكيفاش تغلبها انا نقول لك كيفاش تغلبها. شو غنبداو باول حاجة. اول حاجة خصك ما تبقاش تقول sorry بزاف، خصك توقف ما تبقاش تعتذر بزاف. بلاتي باش نناقشوا القضية مزيان، خصك ما تبقاش تعتذر بزاف. شنو معنى ديال هذا؟ الا درتي شي مشكل وكتستاهل تقول عليه سمح لي، قول سمح لي، هذه باينة، هذه واضحة فحال وضوح الشمس نهار جميل. ولكن اذا كانت شي حاجة غير حيت تصرفتي على الطبيعة ديالك، ولا غير حيت كنتي انت ولا كنتي انت في داك position، ما خصكش تقول عليها سمح لي. هذه خايبة خايبة خايبة، حيت بقيتي كتقول سمح لي بزاف غتبقى تولف عليها. فاش كتولف عليها كتولي عادة، فاش كتولف عليها كتولي عادة، ولا ولات عادة اجب لي حيدها لك. يعني تولي مدابز مع راسك، وكتخلق راسك مشاكل مع راسك، كتبقى شاعل عليك تما، كيبقى يبان عليك stress، تبقى تبان في وجهك مريض. المهم يدخلوا معاك بزاف ديال الحوايج خايبين اللي ما بغيتهمش يدخلوا معاك. خصك تعلم راسك ما تبقاش تقول سمح لي بزاف، ما تبقاش تقول سمح لي بزاف، ما تبقاش تقول سمح لي بزاف. ما جاش بارك، مرحبا، اهلا اهلا. قلنا هادشي اللي كاين، ولكن الا طرات شي حاجة اللي كتستاهل تقول عليها سمح لي، هذيك خصك تقولها باينة. ولكن ما تربيش راسك ديك الهابه ديال تقول sorry بزاف، حيت كتولي ضعيف. الحاجة الثانية هي كون غير انت على طبيعتك، فهمتي؟ كيفاش نقول لك، زعما حاول تفكر شنو اللي مهم بالنسبة ليك، شنو اللي مهم بحال هكذا. بقى ديما تفكر، مثلا انت كتسوق هضره بزاف الناس، ولكن فكر شنو اللي مهم ليك. okay، واحد الحاجة قبل ما ننساها، دابا حنا كاملين محتاجين الناس اللي خصهم يكونوا على طبيعتهم. okay صباحي، it's been a long time my brother. ويا مرحبا اخي ياسر. المهم قلنا دابا هاد الناس كاملين اللي حنا بحال هكا، خاص كل واحد يكون على طبيعته. الا جا كل واحد يكوبي الناس اخرين، عاد تخلق لنا بزاف الناس كيتشابهوا مع بعضياتهم، غيكون عندهم نفس الاخطاء نفس التصرفات، فهمتي؟ وهادشي كاع ما غادي يعاوننا، كاع ما غادي يفيدنا حتى حاجة. خاص كل واحد يبقى على طبيعته، كل واحد يكون على طبيعته صافي، بلا ما محتاجش صاحبي. دابا مشكلة صعيبة صاحبي، صعيب. دابا فاش كتكون عندك واحد العادة صعيب تحيدها بزاف، كتكون مولف ديما تسوق الهضرة د بنادم، انت كتبقى تدخل معاك اصاحبي، كتولي بحال ديك اللعيبة اللي كتفيق الصباح كتغسل وجهك هكذا كتبقى تولي فيك. يعني بقى تحاول تفرض راسك تكون على طبيعتك. شوف، بقى تحاول تفرض راسك تكون على الطبيعة ديالك، واخا ما تكونش مرتاح في الاول، ما تكونش مرتاح المرة الثانية، ولكن يبقى تماك، ما تهربش، انت ما تهربش منه، خليك تما، بقى كتدابز مع راسك. انا ما بغيتيش هادشي صافي، خليك تسوق هضره بنادم، ما عمرك كدير شي حاجة اللي باغيها، ما عمرك كدير داكشي اللي مرتاح ليه، ما عمرك كتكون على طبيعتك، كتبقى عايش حياتك كاملة معذب. واحد الحاجة اخرى، الا كنتي انت على طبيعتك راه كت inspirer الناس اخرين يكونوا على طبيعتهم. انا غنعاودها لك، الا كنتي انت على طبيعتك كت inspirer الناس اخرين يكونوا على طبيعتهم، يعني راك كتفيد راسك وغتفيد الناس اخرين. الا كنتي على الطبيعة ديالك، الا كنتي انت كيف ما انت. المهم الفكرة راه وصلت. ندوزو الحاجة الثالثة، ما تخليش ديك الهضرة اللي مع راسك تغلبك، فهمتي؟ حيت دابا هي الحرب كتكون هي بينك وبين راسك، باش تعرف حتى واحد ما كيتسوق ليك، حتى واحد ما كيكون معاك ديما، اللي كيكون معاك ديما هو راسك. فاش كتفيق الصباح كتفيق مع راسك، كتنعس بالليل كتنعس مع راسك، فاش كتكون غادي كتكون غادي مع راسك. يعني هادشي راه مهم بزاف اكثر من اللي كتخيل. هادشي اللي كنقول لك راه مهم بزاف، حيت ديما غدور وغتجبر راسك جالس مع راسك. يعني ما كنتيش غالب راسك ضعتي. قلنا خصك تحاول تخرج من ديك الهضرة اللي كيقول لك راسك ديما. في الاخر راه الناس راه غادي يبقاو يهضروا، غادي خصك تعرف، واخا دير شنو ما درتي، واخا تكون مزيان، واخا تكون خايب، واخا تكون في جميع الحوايج، راه بنادم غادي يهضر. يعني شوف، لبستي مزيان ما لبستيش مزيان، تقديتي وقفتي مزيان، دويتي مزيان ما دويتيش مزيان، تهليتي في راسك ما تهليتيش في راسك، المهم بنادم غادي يهضر. هادي خصك تعرف، هادي تقبلها. هي الناس اللي معروفين، الناس اللي مشهورين، المشاهير زعما، باش تعرف ما كاينش شي واحد، ما كاينش شي شخص اللي داز في التاريخ اللي كان كيبغيه كلشي. وراها صاحب الرسل والانبياء راه بنادم كان كيكرههم، فهمتي؟ هكاك شي واحد اللي مشهور، تقول لي ميسي ولا رونالدو ولا ما شنو، كل واحد عنده الناس ديالو. دابا اللي كنبغي نشرح لك هو واخا دير شنو ما درتي راه الناس غادي يبقاو يهضروا. يعني شكون اللي حسن؟ واش غدير داكشي اللي مرتاح فيه واللي على كانتك واللي كتبغيه انت بصح واللي مآمن به لداخل في قلبك، ولا غتبع الهضرة الناس وغتمشي فما كيقولوا لك الناس تمشي وتبقى غير حاني ديك الراس هكذا ومزير وما مرتاحش؟ انت اللي كتختار. okay، يعني بلا ما تبقى تحاول تصدع راسك بزاف في الاخر، راه ماشي ما عمرو غادي يبغي كلشي، ما عمرك غادي تكون مزيان مع كلشي. كاين بنادم اللي غادي يكرهك عادي، بنادم غادي يكرهك غير حيت كيشوف وجهك، غير شاف وجهك كيكرهك. وهادي شحال من مرة حتى انا كطرا، كتشوف شي واحد ولا شي بنت ولا شي دري كتقول لها خونا هذا كاع ما عندي معاه، غير سبحان الله غير كتشوفو كتقول خونا كاع ما عندي معاه. يعني هادشي ما عمرو غادي يوقف، ما كاينش شي حل، غير خصك ت accepter، تسرطو تهبطو من لهنا يتسرط لك مزيان وت accepter وتعرف باللي ان هادشي ديما غادي يكون. خصك تكون على راحتك، خصك تكون كيف ما انت، فهمتي، تكون انت وصافي، تكون على الطبيعة ديالك. الحاجة الرابعة لازم تشربوا. الحاجة الرابعة، شوف مع من كتجلس. هذه تقريبا في كل sujet في كل live كندوي عليها. شوف راسك مع من كتجلس، واش كتجلس مع الناس اللي كيخليوك مرتاح اللي تكون على طبيعتك، ولا كتجلس مع بنادم اللي كيخليك مزير. وصاحبي انا والله ما فهمت انا هاد بنادم كيفاش كيفكر ولا كيفاش داير. كتلقى بنت جالسة مع صحاباتها وكاملين كينافقوا بعضياتهم وكاملين كيدويو في الظهر بعضياتهم ومصاحبين وفهم. وهادشي راه كينطبق على الدراري. بلاتي هادشي راه كينطبق على الدراري. هكذا كتجبر groupe ديال الدراري جالسين مع بعضياتهم زعما صحاب، غير زعما صحاب، وكلشي كيهضر في الظهر د الاخر، شي محامل الاخر، فهمتي، كلشي حاسد الاخر، وجالسين مع بعضياتهم في طابله وحده. كيفاش الله اعلم كيفاش كديروا ليها ما نعرف اصاحبي. المشكلة هي بنادم كيبقى بحال هكداك، فهمتي، كيبقى ما نعرف واش بنادم كيخاف يبقى بوحدو ولا الله اعلم. المشكلة هو هادشي هذا كيأثر عليك، حيت علاش خصك تكون الا بقيتي كتخبي داكشي الداخل بزاف ما كتكونش على طبيعتك، غيطرا لك واحد ال décalage خايب بزاف في حياتك. يعني خصك تجلس مع بنادم اللي كتكون مرتاح معاه، فهمتي، شنو ما درتي ما غاديش يحكم عليك، ما غاديش يعطيك شي judgement ولا شي حاجة. المهم قلب على هاد بنادم وحاول تبقى تجلس مع بنادم اللي كتكون مرتاح معاه وكتكون معاه على طبيعتك، صافي. واحد الحاجة خامسة مهمة بزاف، حتى انت خصك تربي واحد العادة ديال ت accepter الناس كيف ما هو. OK، حتى انت خصك ت accepter الناس كيف ما هو. دابا كيف ما انت كتقول خصك بنادم ي accepter كيف ما انت، وحتى انت عاوتاني بدا من راسك انت ولا انت. يعني واخا مثلا غتجلس مع بنادم اللي ما غاديش ما تقدر ما تعجبكش فيه شي حاجة ولا هادي، المهم accepter كيف ما هو. ما كاين حتى واحد مكمول في هذا العالم ولا في الدنيا هادي ولا في هذا الكون. حنا كبنادم راه فينا داكشي ناقص بزاف، وفينا داكشي عاوتاني اللي مزيان بزاف. يعني كيف ما انت بغيتي الناس accepter وك كيف ما انت، هكاك خصك حتى انت ت accepter الناس كيف ما هم. الله يجعل شي بركة. وهي كاملة واحد المسالة ديال العادة، يعني خصك تبقى تعود راسك. المهم كاين شي حوايج تقدر تشوفهم شي واحد ما غاديش يعجبوك، ال red flags، بسير بحالك صافي. ولكن الا كان شي واحد اللي قريب عليك وانت كتعرفو وداكشي فهمتي مطول، ولقيتي فيه شي حوايج اللي خايبين ولا ما عجبوكش، خصك ت accepter داكشي. المهم الطبيعة، دابا حنا كندويو على caractère د بنادم. المهم حتى لهنا مفاهمين ياك. دابا ندوزو للحاجة السادسة، الحاجة الاخرى. هاي وصلت 19 دقائق. غير قبيلة قلت لكم باللي كانت 6 دقائق، هاي وصلت 19 دقيقة. داكشي كيدوز دغيا، كيدوز الوقت دغيا والله. وهاد القضية ديال كيدوز الوقت دغيا داخله في هاد الحاجة السادسة اللي غادي نقول. حاول تفهم باللي ان الوقت ديالك محدود. OK، اسمعني مزيان دابا حاول تركز معايا. الا كنتي مركز معايا بزاف هادشي اللي قلت، حاول ركز معايا اكثر في هاد الحاجة الاخرى هادي، حيت خليتها الاخرى حيت مهم. قلنا خصك تفهم باللي ان الوقت ديالك محدود. شحال غتعيش؟ شحال غتعيش؟ 70 80 90 100. راه داك الشيء صاحبي راه كيدوز دغيا، الرق كيدوز الوقت. دابا من لهنا واحد 100 عام راه الناس كاملين، هاد الناس هادو انت ولا انت اللي كتفرجي فيا، عائلتك، صحابك، الناس اللي خدامين معاك، صحاب صحابك، والديك، الجيران ديالكم، الناس اللي كتعرف، هادشي كامل غيكون مات، هادشي كامل غيكون مشى، هادشي كامل غادي يمشي، ما يبقى حتى واحد. هادي غير 100 عام. دابا شنو هي 100 عام قدام العمر ديال الكون؟ دابا العمر ديال الكون كيقول لك شحال؟ 4.5 بليون، 4.5 مليار سنة. و100 عام شنو هي 100 عام؟ دابا شنو هي 100 عام قدام 4.5 مليار سنة؟ يعني شنو هادشي اللي كنبغي نقول لك؟ خصك تعرف بلي انك دايز، ودايز ماشي زعما دايز رق، فهمتي؟ بحال كطرف عينك كتحلو وتسدو هكا كدوز حياتك. so علاش اصاحبي كتبقى دوز تسوق الهضرة بنادم؟ علاش اصاحبي، علاش انت صاحبي غير دايز؟ وهادشي كامل اللي دايز. دابا ديك الناس اللي كتسوق لهم، اللي كتبقى فهمتي تعطيهم ديك القوة باش هما يجاجيوك، راه كاملين غيمشيو من هنا 100 عام، كاملين بينا غنمشيو فيو. يعني علاش اصاحبي ما تعيش اصاحبي داكشي اللي باغي انت تعيش ودير داكشي اللي باغي انت ديرو؟ المشكلة هي واخا كتكون عارف بلي داكشي اللي باغي ديرو، واخا كتكون عارفو مزيان من قلبك من الداخل، كتكون عارفو بلي مزيان، كتكون عارف بلي غيفيدك، كتكون عارف بلي ما غتادي حتى واحد. وعلاش ما كديروش؟ ما نعرف علاش. حيت كتسوق البنادم، ديك البنادم اللي كتسوق له كامل غيمشي، حنا كاملين غنمشيو. so خاصك ضروري ما تبقاش بحال هكذا، تحيد هاد القضية هادي، يعني بلا ما تبقى تعقد الامور بزاف. صافي بدا هادشي من غدا، ما يبقاش ما تفرجش هاد الله اللي كيتفرج دابا ولا اللي غيتفرج من بعد. صافي دير واحد القرار من حياتك بلي انني انا من دابا الفوق ما نبقى نتسوق لتا شي واحد، وبلاتي عاوتاني بلاتي ماشي نقول لك ما تسوق لتا شي واحد عشان تشد الهضرة مقلوب، تبقى دير شي حوايج اللي حمقين، ولا شي حوايج اللي غيضروا شي واحد، ولا شي حوايج اللي خايبين. لا، انا كنقصد فيها بالشيء اللي positif. On peut pas vivre sans les autres, même si une personne qu'on n'est pas, on faut toujours paraître bien que l'autre ait une bonne image. Je pense que le reste viendra. راه ياسمين، راه فهمت شنو بغيتي تقولي، ولكن ما بديتيش ال live من الاول باش تفهمينا شنو كنقصدو. راه بطبيعة الحال حنا بالحاجة للناس اخرين حدانا يكونوا، هذه راه داخله في الطبيعة ديالنا كبنادم، ما يمكنش تعيش بوحدك، مستحيل. ولكن المشكل اللي دابا حنا كنتناقشوا فيه هما النوع ديال الناس، هو فاش كتبقى تسوق الهضرة الناس بزاف. واش فهمتي؟ فاش كتبقى تسوق هضره الناس بزاف كتخليها تاثر عليك باش ما ديرش داكشي اللي باغي. انا ماشي قصدت، انا ماشي كنقول زعما الواحد خصو يعزل راسو يبقى بوحدو، هذيك صعيب ما تقدرش عليها في هذا ال niveau هذا اللي مازال صعيب. واحد الحاجة اخرى قبل ما ننسى، راه كبداية كنصح بواحد الكتاب اللي غتكون déjà شتيه كيتباع في الارض، تكون دايز بحال هكا كتشوف داك الكتوبه كيتباعوا في الارض، غيكون كيبان لك داك The Subtle Art of Not Giving a Fuck، فن اللامبالاة، كيبان لك orange ديما فاش كتكون غادي. انا متاكد تكون شتيه، سوا شتيه كيتباع في الارض ولا شي bibliothèque، ولا طلع لك شي خونا في يوتيوب كيدوي عليه، ولا شي واحد في شي page ديك اللي كيبيعوا الكتوبه في انستغرام، يكون طلع لك شي نهار دير الكتاب شريه، كنصحك تقراه. OK، فن اللامبالاة. الا شوف واحد الحاجة خصنا نتفاهموا عليها، الا كان كيعجبك تقرا كتبه بالعربية راه ماشي بالضروري تمشي تقراهم ب l'anglais باش تبان كتقرا كتبه ب l'anglais، لا، قراهم بالعربية واستافد فيهم احسن ما تمشي تقرا كتاب ب l'anglais تحلو تجيك اللغة صعيبة شوية. واخا تقدر تفهم، ولكن كاين فرق ما بين تفهم داكشي اللي مكتوب ما بين تستوعب داكشي اللي مكتوب. دابا انت تكون مثلا كتفهم l'anglais، عاد تمشي تقرا كتاب ب l'anglais، اللغة ديال الكتوبه كتكون زايدة ال niveau شوية على اللغة ديال ال communication. يعني الا كنتي مزيان في العربية سير قرا بالعربية باش تستوعب داكشي مزيان، والا كنتي مزيان في français قرا ب français. ولكن فاش تقرا كتاب بشي لغة خصك تكون كتفهمها مزيان باش يدخل معاك داكشي. okay، المهم هاد الكتاب هذا كنصح به بزاف بنادم يقرا، ضروري خصك تقراه. حيت دابا نقدر نقول لك دابا شي الهضرة هذه اللي قلت في هاد ال live كامل 25 دقيقة راه ما تبقاش عاقل عليها كامل، اعتقد الا شي نويطات تبقى تعقل الا شي حوايج ما يبقاو لك في بالك. عاوتاني انت خصك دير مجهود، غتمشي غتقرا هاد الكتاب اللي قلت لك حتى هو ما تبقاش عاقل عليه كامل، غتوزع شي نويطات، عشان تدخل جوجل غتقلب شوية، غتدخل يوتيوب غتقلب شوية، وانت كتهز طا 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 كتهز شوية من هنا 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 باش كتفهم شنو كاين، باش كتبقى تطبق في حياتك هادشي. وواحد الحاجة اخرى، هاد plan ديال المهم هاد steps هادو اللي قلت كاملين راه هادشي كامل باش كتبني واحد العادة جديدة. يعني راه غتديرك وقت الا كنتي كتسوق لهضره الناس، وباش تدوز ما تبقاش تسوق لهضره الناس راه غتاخذ لك وقت وجهد. يعني كتخدم على راسك شوية، فهمتي، كتبقى تبزز على راسك هادشي، وبشويه بشوية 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 تا تحيد. ايوا المهم كيبان لي بلي داكشي اللي كان خاصني نقولو راه قلتو. نرجع شي بركة، وشكرا بعدا بزاف الناس اللي كيبقاو متبعين ال live من الاول حتى الاخر. راه ديما كندير لايفات انا في انستغرام، ولكن فاش كيتسال الفيديو كيمشي كنزل فيديو في يوتيوب. so اللي كاع ما عنده ما يوتيوب channel غادي يكتب ميدي from مرشان، يكتب ميدي from مرشان وغطلع له يوتيوب channel. ديك الساعة غيشوف في هاد ال live هذا كامل، حيت كاين اللي دخل في وسط ال live كاع ما لحق ال live من الاول. شوف c'est impossible de pas faire attention à la vie des autres même si tu dis que c'est intense. C'est ديما كيبقى la vie ديالي. ياسمين شوف كيبقى على حساب داك الانسان شنو كيعني لك. الا كان واحد الانسان قريب لك راه غادي تبقى هضرتو مرسخه في الدماغ ديالك، هذه معروفة. يعني شنو كنقصد بها، مثلا شي prof، والديك، صحابك اللي قراب حداك. يعني الا جينا نتعمقوا في هاد الهضرة اللي قلتي راه خصنا واحد ال live اخر فيه واحد ساعة ولكن انا نجاوبك باختصار. تقدر شي حوايج يدخلوا لك الدماغ ديالك، ولكن خصك تكون غير انت مامن بلي قادر تحيدهم. هذا هو الحل. واخا ما يدخلوا لك في ال subconscious ديالك وداكشي، ولكن انت خصك تكون امن في الدماغ ديالك تقدر تحيدهم. هذه هي l'étape الاولى ديال الحل. okay شنو ديريو؟ المهم كيبان لي بلي غادي نسالي ال live حد هنايا. okay باش كاع ما يفوت نص ساعة، وتنغدا ان شاء الله عاوتاني مع الوحدة، 1:15 maximum live جديد و sujet جديد. تنساليو هاد رمضان كامل. وشكرا بزاف للناس اللي بقاو كيتفرجوا حتى الاخر، و see you tomorrow ان شاء الله. Peace.